السلام عليكم متابعينا الكرام، اتمنى ان تكونوا ان شاء الله بخير وصحة وعافيه دائما. اصدقائي، جايكم من داخل طيبة مول الديوانيه، وعندنا عرض الصحون الزجاجيه، وهذا يشبه بالبلم، بلم الزجاجي اللي هو بهذا ال style الرائع. طبعا هذه ثلاث قطع، هو مو set واحد، ممكن كل واحد يشتري قطعه على منفردة على جهة. يعني هذا سعر البلم القطعة واحدة 500 دينار، وايضا الحجم الاكبر مالته، او نقول خلينا نقول الحجم الوسط، البلم الزجاجي الشفاف الجميل لكل الاحتياجات، سواء مقبلات، شيء لاي شيء، شوربه، اي نوع من ممكن تستخدمه يعني مواد غذائيه، سعره 1000 دينار. هذا الحجم الثاني 1000 دينار، وايضا الحجم الاخير من البلم الزجاجي الجميل بهذا ال style الرائع 1500 دينار. اذا ثلاث احجام مختلفه، ثلاث اسعار مختلفه، 500، 1000، 1500. هذا ما موجود عندي اليوم من عرض في داخل طيبة مول في قسم الزجاجيات او قسم المواد المنزليه. اذا لا تروحون بعيد، عندي مقطع ثاني ان شاء الله جايكم به وعروض اخرى. الى اللقاء.